السلام عليكم، صباح الخير، نهاركم مبروك خوتي حبابي خواتاتي، ربي يحفظكم ان شاء الله. كما العادة والعوايد، autorisation travail en Belgique. درت la demande par internet، location familiale، location familiale. الناس اللي عايشه في فرنسا وخدامه في بلجيك عندهم ال droit، الحق تاعهم يتوشي location familiale في فرنسا في ليل. الناس اللي عايشين في la frontière، درت la demande تاعي انا mois d'octobre، non pardon، درت la demande تاعي انا mois de novembre وبديت الخدمة في بلجيك le 1er octobre، c'est-à-dire inscrite par internet ودرت la demande و après 3 mois j'ai reçu par email، رسلوا لي par email عندي خمسة تاع الدوسيات، خمسة تاع les dossiers نعمرهم، c'est-à-dire خمسة تاع les dossiers نكومبليتيهم ونعمرهم، و chaque dossier يروح في بلاصة. ال dossier الاول يروح la poste ولا la banque، après la banque يعمروا لك ال dossier ويرسلوا لك par poste، ما يعمرولكش tout de suite، يرسلوا لك للدار. هذا ال dossier تاع la poste، تاع la banque، اللي عندها la poste OK، واللي عندها d'autres banques يعمرهم ايا ويقارع باش يوصلوا لها للدار، 3 jours 4 jours يرسلوا لك par poste. deuxième dossier تاني تعمره وديطاييه باسم المدام toujours، خاطش location belge ال complément اللي خلصوك على ولادك يتمشى على اسم المدام، malgré خدام الراجل في البلجيك والمدام، قانون تاع البلجيك يفيرسو location familiale للمدام، alors كلشي يتمشى على اسم المدام وكلشي يتمشى على حساب ال cotisation. كي تكون خدام في البلجيك يخلصوك، نهار اللي تحبس تحبس location familiale. وعندك troisième dossier يروح la mairie، mairie de quartier. احنا داخل عندهم دروك باش نعمر ال dossier، يعمروه لي ويكاشوا لي ويعطوا لي tout de suite تاع la mairie. وعندك زوج تاع الدوسيات détails وين ساكن، كلش déclarer لهم وصوالحهم وتعمرهم وتسنيهم، تسني المدام bien sûr toujours، خاطش malgré الا كان الراجل خدام في البلجيك toujours تخلصوهم، قانون بلجيك toujours يخلصوا ال compte على الاسم المراة. حنا عندنا compte conjoint في رحبه، bon كيف كيف كي هناك المدام، c'est le même. alors démarrage الاول اللي غادي نديره، عندك dossier la CAF France، تعطيهم واحد ال dossier تعمره وترسلها لهم، وهما la CAF automatique يعمروه ويرسلوه la CAF belge. هذاك غير تعمره نتايا وتسنيه انت والمدام وتتبعه la CAF هنايا تاع ليل، وليل هما يكونتاكتو belge، وال belge هما يتخيتو لك ال dossier. deuxième dossier la poste، troisième dossier la mairie، quatrième dossier la CAF. وعندك زوج تاع الدوسيات تعمرهم انت، même انت تعمرهم وكلشي تسينيه انت والمدام. دروك غادي ندخل la mairie، هذه هي la mairie، quartier mairie. هنا غادي ندخل ايوا يعمروا لي ال dossier. جيت عندهم samedi par internet حاطين بلي à 8 jusqu'à midi حالين، mais صوم بالعين. دروك راني جاي عندهم lundi la mairie، عمروا لي ال dossier تاع la CAF، كملنا complet. ايوا دروك نروحو la CAF France تاع ليل ندفعوا لها ال dossier. وليت لكم هنايا، هنا caisse location familiale تاع ليل la CAF. alors هنايا غادي نحط ال dossier تاني، deuxième dossier نحطه هنايا راك تشوفوا فيه. bon عمرته وكملته وكلش، donc نديبوزيه هنايا، وهما la CAF تاع ليل هما يكونتاكتو la CAF تاع belge ويديروا traitement بيناتهم. انت غير تعمر ال dossier وتسنيه المدام اللي تسنيه على اسمها، خاطش قانون تاع ال belge les femmes يخلصوا location familiale en fait، كي الراجل كي المراة راهم واحد. alors تدفع ال dossier تاعك هنايا ويتريتو اوتوماتيك بيناتهم، انت غير تدفع ال dossier تعمره وترومبليه وترسلها لهم. وما تنساوش les signatures تسنيو في زوج. ونعطيكم un bon conseil للناس اللي عايشه في ليل ولا la frontière في فرنسا هنايا وخدامين في بلجيك وماشي مديكلارين بلي خدامين في بلجيك، ماشي مديكلارين la France بلي خدامين في بلجيك، ما عندهمش الحق في هادو الصوالح، حرزوا تغلطوا. ديروا هادو la demande تاع allocation familiale خاطش ماكش déclaré. هذا un bon conseil pour les gens qui خدامين تما. Après كل واحد ال situation تاعها كي دايره. ومن بعد نزيد نفهمكم غايون. كملنا ال dossier تاع la mairie، كملنا ال dossier تاع la poste. تاع la poste ترسلها لهم، تعطيه لهم، وعلى 3 jours يعمروه ويكاشوه ويرسلوا لك للدار. ومن بعد نوري لكم ال détail، الايميل اللي يرسلوا لي la CAF belge، وش نجيب شا ما نجيبش. دركا راني في 4 mois خدام في البلج، راني bientôt 5 شهور ان شاء الله. وكاش حاجة ولا حاجة دوك نزيد نفهمكم ال détail بال détail. وان شاء الله كاع اللي ما يكونش عارف هذا ال détail كيما انا découvri ته، ما كنتش عارف في ال début. Mais par contre كي دير la demande يخلصوك، كي دير la demande ويتريتيو لك ال dossier كلشي، mais طولوا شويه، mais t'en fous، انت كمل les papiers صوالح كلش. Après يعطوك rappel. ال rappel، c'est-à-dire ال rappel يعطوها لك ملي بديت تخدم في البلجيك 5 شهور ولا 6 شهور داروها لك retard، يعاودوا يفرسوها لك كاع، يبداو لك من ال cotisation تاع الخدمه. وربي يحفظكم ان شاء الله. وهذه هي البلاصة اللي قلت لكم عليها، عندي ندفعوا ال dossier تاع la CAF. الشعب راه داير la queue. وليت لكم la poste، دروك راني داخل la poste، نعطيهم هذا ال dossier تاع la poste ونكملوا مع الكواع direct. الجري بزاف، les papiers بزاف، خمسة تاع الدوسيات يروحوا partout. دروك ندخل la poste ايا ونكمل مع هذا ال dossier، وربي يحفظكم ان شاء الله. ودوك نزيد نفهمكم bien. Bon، دروك كملنا كلش، كملنا les papiers تاع la CAF. La CAF عمرنا لهم ال dossier، رسلته، حطيته boîte aux lettres تما عند la CAF، عند الباب كيما شفتو. Alors un dossier complet signé تاع المدام وكلش تعمر، détail، l'adresse، ديك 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 ديك، les fiches de paie باللي خدام في البلجيك، justificatif هذيك، contrat صوالح. Bon، les papiers اوف، كي بلجيك كي فرنسا، كي فرنسا كيف كيف، الكواعط راسك يردوهم لك هاك. En fait لازم تكون عندك شوية expérience وتصبر، خاطش الكواعط راسك يضرك. كاين اللي يقول لك j'en ai marre، c'est vrai hein، franchement الكواعط بزاف والله. شفتو في الايميل اللي رسلوه لي début inscrit معاهم mois de novembre، ودرت la demande تاع l'allocation familiale باش نخلص على ولادي، malgré نخلص عليهم هنايا في la CAF France وانت خدام في البلجيك. مادامك خدام في البلجيك عندك الحق ال complément تاع la CAF belge، خاطش علاه راك تكوتيزي عندهم وراك تخدم عندهم وراك عايش هنا في فرنسا. Alors عندك ال droit على جهتين، تضرب هاك وهاك، تنقب هاك وهاك، حقك تا واحد ما يسالك. En fait في ال début خاطش ما راكش connu عندهم، لازم t'inscris و justifier لهم les fiches de paie وال numéro national toujours يبدا، خاطش كي تجي من فرنسا ولا تجي من la Hollande وتخدم في بلجيك وكل شيء، غادي يديروا لك numéro spécial يسموه numéro national، ويكوماسا ب la date naissance تاعك، l'année تاع la date naissance تاعك يبدا به. وهذا كي تعطيه لهم n'importe société في البلج، غير يضربوا هذاك ال numéro يطلع لهم كلش، فلان بالفلان وين خدام وين عايش، تاك تاك تاك، عندهم كاع détails. دروك كيما دروك كملت انايا كلش كاع les papiers كيما قلت لكم باللي درت la demande و inscrit معاهم وواجبوني par email وعطاوني واحد الورق باش نعمرهم. ودوك الورق ماشي غير تمتم تعمرهم وتكاشيهم وتجي تجري، non، la mairie فيها، la mairie فيها la poste فيها la CAF فيها كلش. اللي طولوا شوية خاش la CAF تاع البلج غادي contact la CAF تاع la France، غادي كونتاكتو CAF البلج ويرسلوا لهم بيناتهم، هما يتخيتو ال dossier بيناتهم. والاخرين دوسيات عمرهم la mairie tout de suite ويكاشوه لك tout de suite normal. ثاني شوالا عندك زوج تاع الدوسيات ثاني وحدك تعمرهم وتعمرهم انت المدام وتسنيهم انت والمدام. والباج toujours يدوموندو ال compte ال RIB على اسم المراة. Bon، حنا عندنا compte conjoint normal، خاش البلج يفرسو l'allocation familiale على اسم المراة toujours. Alors وتسنيهم وتعمرهم. ودروك نقارع انايا la poste واجبني، انا عندي la poste ما عنديش la banque، la banque postale عندي يطولوا شوية خاطش راكم عارفين la poste postale، اللي عايشين في فرنسا يعرفوا la banque postale كي دايرة. Bon، واللي عندها la banque هذيك حاجة واحدة اخرى. يضربوا 3 jours ولا 4 jours يرسلوا لك هذاك ال dossier، يعمروه كل شيء ويرسلوا لك للدار. كي وصلك داك ال dossier للدار تلقى كاع دوك الكواعط تاع la mairie صوالحهم وكل شيء اللي جبتهم، ال dossier تاع la mairie، ال dossier اللي عمرته نتايا، ال dossier تاع la poste، تسكانيه ودير envoyer l'espace CAF belge. هما غادي يتريتو لك ال dossier، عندهم مده هما شوية يطولوا كل شيء، mais le temps كي تجيب لهم الكواعط وكل شيء يتريتو لك ال dossier في 15 jours. Après داك ال retard اللي داروه لك كاع complet يعطوك une prime rappel. C'est-à-dire rappel تبدا تخلص من النهار اللي حطيت كرعك وبديت تخدم تكوتيزي في البلجيك. النهار اللي بديت تكوتيزي في البلجيك، شحال راك ضارب 6 mois ولا ما على باليش، غادي يعطوها لك rappel direct. Et après, chaque 3 mois دير لهم déclaration la CAF belge، كيما دير هنايا situation هنايا تاعك هنايا chaque 3 mois، chaque 3 شهور déclarer la CAF France باللي les revenus تاعك، المدخول تاعك اللي دخلته، salarié ولا شاك تخلص ولا شي عندك، هما يتريتي dossier. Belgique le même، Belgique déclarer لهم ب l'espace personnel تاعهم، تدخل دير l'espace تاعك وكلشي وديكلاري لهم ها واش من الشهر شحال دخلت فيه وها شحال خدمت، هذيك هذيك هذيك، هما يتريتو ال dossier و chaque 3 mois يفرسو لك، chaque 3 mois يفرسو لك. Ça dépend، خاطش كل واحد وكيفاش، خاطش la CAF belge عندهم كل واحد عندهم كل منطقة وال organisme تاعها، خاطش كاينين اللي يخلصوا par 6 mois l'allocation familiale، كاين اللي يخلصوا par mois، كاين اللي يخلصوا par 3 mois، كاين اللي يخلصوا pour 2 mois، كاين اللي يخلصوا par 5 mois، كاين اللي يخلصوا pour 4 mois. كل واحد، كل la CAF تاع البلج، كل وحده وال organisme تاعها والخدمة تاعها، كل la ville وكل même les villages تاعهم وكل شيء organisme تاعهم، كل la CAF وحدها تخدم différent، ماشي كيف كيف. وهذه هي. وكاين ثاني واحد، كي تكون intérimaire وتكون خدام في بلجيك، كاين واحد الصوالح اللي جاي من فرنسا ولا جاي من n'importe pays يعرف باللي خدام intérimaire، يعرف باللي شهريته كي يبدا يخلصها intérimaire، c'est-à-dire يخلص شهرية داخل فيها les vacances، déplacements، les primes، صوالح كلش. Mais Belgique non، Belgique c'est différent ثاني. Les vacances ما غاديش تخلصهم من عند la boîte intérim، ما تخلصهمش من عند l'agence، ولا prime ما غاديش تخلصها من عند agence. عندك جوج صوالح les vacances، عندك site spécial inscrit فيه numéro national، pareil pièce d'identité ترسلها لهم، تسكانيها لهم، وال RIB. هما غير اللي يضربوا ال numéro national، فلان بالفلان ها هو راه خدام، c'est bon. عندك chaque année ال vacances تاعك يفرسو لك mois juillet، وال prime annuelle يفرسوها 1200 ولا 1300 à peu près chaque année. تاني عندهم organisme، عندهم société spéciale متكلفه بالناس اللي خدامين، هي اللي تخلص لهم la prime دي annuelle، pareil comme les vacances. هادو شي صوالح حنا ما كناش نعرفوهم، خاطش تبالك شوية bizarre، خاطش خدمنا هنايا في فرنسا وخدمنا في اسبانيا، عندهم organisme pareil، كي تكون intérimaire دراهمك قاع تخلصهم في الشهر، كي تجيك الشهرية كلشي داخل فيها، les vacances، صوالح كلش. Non، Belgique non، يخلصوك، يعطوك الشهرية تاعك، mais ماشي داخل فيها prime d'année وماشي داخل فيها les vacances. عندهم d'autres organismes هو اللي يخلص. وحاجه ثانية واحدة اخرى، عندكم ticket resto، une carte دايرة كي la banque، دايرة كي la carte banque. Alors هذيك chaque mois يفرسو لك فيها 160 اورو. هذيك ticket resto، ça veut dire تستعملها في البلجيكا، ما تستعملهاش في فرنسا. تشري بها في البلجيك ravitaillement، تبغي تاكل فيها في restaurant تخلص بها. عندك فيها chaque semaine 40 اورو، هي chaque mois 160 اورو يفرسوها لك في ديك la carte، وديك la carte تستعملها. بصح هذيك la carte باش تكون عندك لازم لك تكون خدام 3 mois، 3 mois، c'est-à-dire راك خدام 3 mois، دير absent نهار، من داك النهار اللي درت absent تولي à zéro، دير 3 mois واحدة اخرى. لازم ديك 3 mois اللي ديرها ما تكونش فيها arrêt maladie، ما تكونش فيها absent، ما تكونش فيها retard. الا درت هادو جوج صوالح وحده منهم غادي تولي à zéro، malgré خدمت 3 mois، 2 mois et demi ودرت arrêt maladie ولا جيت retard ولا absent، ils s'en fichent، ils sont sans pitié، ils rigolent jamais، ils sont très sérieux، sans pitié. البلج خدمة ما يضحكوش فيها. Alors هذيك 2 mois et demi درت فيها retard غادي يحسبوها لك à zéro. 2 mois et demi اللي فاتت درت فيها نهار retard ولا absent ما يعدوها لكش، تنتعد من جديد. لازم لك باش تدي ديك الكارطه تاع ticket resto هذيك لازم تضرب 3 mois sans absence، sans arrêt maladie، sans retard، toujours à jour. هذيك dépasser 3 mois يوصلوا لك une carte للدار، boîte aux lettres، une carte يقول لك بلي هاش عندك، هاش عندك، هاش عندك. انا dépassé 3 mois رسلوها لي، chaque mois فيها 160 euros. Bon، مليحة اوتوليزي بها، تروح تقضي بها، تروح. Bon، pour le moment confinement صوالح وكل شيء، les restaurants راهم بلعين، كلشي راهم بلع. باش تشري بها ravitaillement ولا كاش حاجة ولا حاجه، oui. وربي يحفظكم ان شاء الله. ولا كاش حاجة ولا حاجة عنده سؤال ولا n'importe حاجة يبغي يفهمها، ما كاش مشكل، les commentaires. وربي يحفظكم وما تبخلوناش بال j'aime، وخليكم على خير، وخليكم على خير ان شاء الله. تشاو.